أصعب لحظة في حياة أي راجل مش إنه يخسر فلوسه ولا حتى يخسر صحته. أصعب لحظة إن اللي كان فاكره ابنه يطلع مش من دمه. لحظة بتسرق الرجولة، تكسر الظهر وتحول البيت لساحة رعب. لحظة بتيجي في ورقة تحليل صغيرة لكن تأثيرها أبشع من رصاصة في القلب أو طعنة في الصدر. شاب اسمه ميم عين من أسرة بسيطة وطموح جدا، اتعرف على جارته اسمها نون في الجامعة. قصة حب مشهورة في الشارع كله، مش هقول من طرف واحد لكن هقول إنها أكتر في طرف بكتير من الطرف التاني. فاهمين قصدي؟ يعني أهلها كانوا معترضين في الأول لأنه لسه بيبدأ حياته، لكنه أصر وقال أنا هشقى وأتعب وهبني بيتنا من الصفر، المهم تكون معايا. وفعلا اتجوزوا في شقة صغيرة بس بالنسبة له كانت قد الدنيا. وبعد سنة جالهم مولودهم الأول وسماه آدم. فرحته ما كانتش ليها حدود، كان بيلف بيه وآدم لسه طفل رضيع، بيلف بيه وسط الشارع وبيقول شبهي شبهي. صح، الوقت عدى وميم عين كبر في شغله ووصل لوظيفة مهندس مشرف على بناء مواقع في الصحراء تابع لشركة بترول. والوقت بيعدي والزمن بيجري وآدم بيكبر وملامحه بتبان أكتر. شهور عدت وملامح آدم بقت غريبة. عينين آدم ملونة رغم إن عينين باباه سودة ومامته عينيها لونها عسلي غامق. حاول الأب إنه يقنع نفسه إنه عادي، إيه العيال بتاخد من العيلة كلها، وإحنا عندنا قرايب من بعيد عينيهم ملونة، من بعيد شويتين لكن عادي. لكن بعد مرور شوية شهور لاحظ إن جارهم اللي ساكن فوقيهم عينيه لونها زي عينين آدم بالظبط. حاول يقنع نفسه لكن قلبه ما كانش مطمن. الصدمة بدأت لما بالصدفة لقى في شنطتها موبايل تاني مقفول بكلمة سر. قعد يراقبها أيام لحد ما في مرة لقاها بتكتب رسايل وحشتني وهستناك بكرة. الكلام كان واضح زي الشمس. الشك اتحول لجحيم وقرر إن يقطع الشك باليقين. وفي يوم أخد الزوج، فاكرينه ميم عين، أخد ابنه آدم بحجة إن هو هيجيب له شوية لبس، قال يعني لبسه صغر عليه. لكن الأب ما خدش آدم لمحل ملابس، أخده لمعمل تحاليل وعمل لنفسه والآدم تحليل DNA. وفي اليوم المحدد راح المعمل واستلم النتيجة في ايده. دمه كله هرب وهو بيستلم النتيجة قلقان. بص في الورقة مش فاهم حاجة. طلب ان يقابل دكتور المعمل عشان يشرح له ويفهمه، ويا ريته ما شرح له. من الاخر آدم مش ابنه. الاب اخد الصدمة، خرج من المعمل ورجليه مش قادرة تشيله. رجع البيت مش شايف قدامه، لكن لما سمع صوتها، صوت مراته، استجمع قواه واستجمعها اكتر واكتر وواجهها. هي انهارت قدامه واعترفت، وفي لحظة قمة الغضب جري على أوضة النوم، فتح الدولاب، طلع المسدس اللي كان معاه بحكم شغله، ما كان بيشتغل في الصحراء لازم يدافع عن نفسه، ورصاصتين ومفيش بعدهم صوت تاني اتسمع. الجيران جريوا كلموا الشرطة دخلت، لقوا الزوجة جثة على الأرض وهو قاعد منهار ماسك ابنه وبيصرخ ليه عملت فيا كده؟ ليه عملت فيا كده؟ القضية دي اتنشرت في بوابة الأهرام بتاريخ 12 فبراير 2019 بعنوان مهندس يكتشف بعد سنة إن ابنه مش ابنه. قضية رقم 329 لسنة 2019. الحكم كان السجن المؤبد. يومها القاعة اتقلبت، الراجل وقع في حالة إغماء جوه القفص، والناس اللي كانت بتشوف المهندس المحترم بتشوفه دلوقتي قاتل. ابنه اتاخد لحضانة أهل الأم، وبيته الصغير اللي بناه اللي كان حلمه الحلو بقى كابوس أسود. سين ألف كان فلاح بسيط عاش طول عمره في الدقهلية. من يوم ما كان طفل وهو بيحب جارته صاد، صديقة طفولته. الكل كان بيتريق عليه وهو صغير ويقولوا ده مهووس بيها. فعلا ما سابهاش، كبروا واتجوزوا وبنى لها بيت صغير جنب بيت أهله. خلفوا 1 2 3 ولاد.
حياته شكلها هادي، لكن في حاجة قلقاه. هو من زمان واخد باله ان صديقه المقرب عين ألف بيجي لهم عشان يزورهم كتير. ماشي عادي، هو صاحبه، لكن مش العادي ان كان بيجي لهم في اوقات هو نفسه ما كانش موجود في البيت. مرة لقاها بتضحك معاه في المطبخ، لكن مرة شافها بترد عليه نص الليل، ولما سألها ايه ده قالت له ده زي اخويا. قلبه ما كانش مطمن. اليوم اللي فصل في الموضوع ده لما رجع من سفرية صغيرة ليه في القاهرة قبل ميعاده بيوم، لقاها مع صديقه في بيته في وضع مش كويس خالص. البيت اتكهرب، حاولت تمثل عليه، قالت له لا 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 مش زي ما انت فاكر. وصاحبه اللي هو المفروض صاحبه كان واقف مبلم، حاول يمسك اعصابه لكنه كان حاسس ان قلبه اتطعن. مسكتش. بعدها بايام عمل تحليل الدي ان ايه لولاده الثلاثة. النتيجة كانت أقوى من الموت، ولا واحد فيهم ابنه. الثلاثة ولاد صاحبه. الراجل انفجر وكلم صاحبه في نفس الليلة وطلب منه أن يجي البيت. صاحبه جه وواجههم ومعاه نتيجة التحليل. ولاده كانوا موجودين. صاحبه بيحاول يدافع عن نفسه ومراته منهارة وبتقول أي كلام أي كلام، لكن سين ألف نزل بالسكينة على الاتنين. الجيران سمعوا صوت صريخ، ولما دخلوا لقوا مراته وصاحبه غرقانين في دمهم، وهو ماسك ولاده بيعيط وبيقول ضيعتم عمري كله. الخبر اتنشر في المصري اليوم بتاريخ 7 نوفمبر سنة 2020 بعنوان فضيحة نسب بنت أهلية. 3 أولاد من صديق السوء، برقم القضية 1854 لسنة 2020. جنايات المنصورة. الحكم الإعدام شنقا. ولحظة النطق بالحكم المتهم وقف على رجليه وقال بصوت عالي أنا مش قاتل، أنا مش قاتل، أنا اللي اتخنت. لكن صوته ضاع وسط صدى المحكمة وصوت القاضي. أولاده توزعوا على عائلات مختلفة، وكل ما بيكبروا يا عيني بيسألوا إحنا ولاد مين؟ القرية كلها بتحكي عن الليلة اللي الراجل البسيط فيها اتحول لوحش. ميم سين شاب 30 كان عايش حياة بسيطة في سيدي بشر. اتجوز بنت عيلة قريب وفضل يقول دي هتبقى أم عيالي وحياتي كلها. ظروف المعيشة اضطرته ان هو يسافر عشان يكفي أسرته ويبني مستقبل. 2 عدوا ومراته حملت وولدت. جابوا طفل صغير وكان بيقول عليه ده حتة مني. الزمن بيعدي والغربة كانت بتنهش فيه، لكنه مستحمل أصله محتاج. لكن اللي ما كانش مستحمله إن مراته بقت غريبة. يكلمها وهو مسافر عاوز يطمن عليها، عاوز يطمن على ابنه، بس هي ما كانتش بترد عليه. استنى هي اللي تكلمه، بس كل فين وفين لما كانت بتكلمه. قال استنى لما انزل اجازتي واتكلم معاها واعرف ايه المشكله. المهم اول ما نزل في اجازته لاحظ حاجه قلقته جدا. مراته كانت بتتكلم في التليفون واول ما يدخل تقطع مكالمتها. رسايل بتتمسح بسرعه من التليفون، تأخيرات بالليل وساعات بدون إذنه ومن غير مبرر. الشك طبعا دخل قلبه، خصوصا لما ركز أكتر في ملامح ابنه اللي ما كانش بيشوفه غير 2 بس في السنة كلها. قعد يقول لا الولد مش شبهي خالص، لا ملامح ولا حتى طباع. وفي يوم وهو بيفتش في تليفونها لقى محادثات بتأكد الخيانة. رسالة بتقول أنا مش قادرة استحمل بعدك، أنا نفسي أشوفك تاني. كلمات واضحة زي السيف. جواه كان فيه صراع رهيب وقرر يعمل تحليل دي ان ايه، والنتيجة رجع البيت وشه مسود. واجهها بنتيجة التحليل، صرخت وقالت ما تصدقش التحليل ده ابنك، لكنه ما استحملش. مسكها من رقبتها وهي بتقاوم لكن خنقها لحد ما انهارت جثة قدامه. الطفل كان واقف بيعيط والجيران سمعوا الصوت والشرطة قبضت عليه في لحظة مأساوية. الخبر ده اتنشر في أخبار اليوم بالتاريخ 2 فبراير 2023 بعنوان زوج يقتل زوجته بسبب نسب الطفل. قضية رقم 452 لسنة 2023. الحكم السجن المؤبد. لما نطق القاضي بالحكم الراجل دموعه نزلت. كان بيبص على صورة ابنه اللي اتحجز في دار الرعاية ويسأل نفسه هو ذنبه ايه؟ بحر اسكندرية اللي كان شاهد على بداية حبهم
بقى شاهد على نهاية مأساوية. بصوا يا جماعة، أنا آسف إني بحكي لكم قصص تقيلة كده، بس لازم نكون صريحين. كل الجرائم اللي حصلت دي كان الدافع فيها هو تحليل واحد، تحليل بيكشف أسرار، وزي ما بيقولوا بيخلي المستخبي يبان. وكان لازم يتعمل التحليل ده، تحليل اسمه تحليل الدي ان ايه. طب ايه هو الدي ان ايه بقى؟ بص يا سيدي، بص يا ستي، كل بني ادم بيتولد معاه بصمه جوه جسمه. ما اقصدش بصمه صباعه زي اللي بنطبعها، لا، دي بصمه في جميع خلايا الجسم، في الجينات الوراثيه اللي جوه نواه الخليه بالتحديد. البصمه دي مستحيل تتكرر. وبصمه ابنك او بنتك بصمتهم الجينيه يعني واخده منك حته ومن امهم حته. طب التحليل ده بيتعمل ازاي؟ الموضوع بسيط قوي. بياخدوا عينه، ممكن نقطه دم صغيره او شويه لعاب او حتى شعره بجذرها. العينه دي في المعمل بعد ما بيعملوا خطوات معينه بيحددوا البصمه الجينيه وبيقارنوا هل الولد واخد من الاب ولا لا. النتيجه بتطلع بنسبه دقه 99.9، يعني جد ما فيهاش هزار. طب ايه فايده التحليل ده؟ الصراحه ليه فوائد كتير. اول واشهر حاجه هي النسب. الراجل يشك في ابنه والست تقول له ده ابنك، التحليل هو الحكم. التحليل بيحمي الرجاله ان هم يربوا عيل مش ابنهم، وفي نفس الوقت بيحمي العيال ان حد ينكرهم. ورقة التحليل دي ساعات بتنقذ روح وساعات بتولع بيت. تاني فايدة للتحليل في الجرائم، تخيل نقطة دم على هدوم واحد او شعرة وقعت في مسرح الجريمة، التحليل يطلع يقول لك ايوه قطرة الدم دي بتاعت فلان، الشعرايه دي بتاعت فلان. يعني لو حتى مجرم اتشطر واستخبى، التحليل دي ان ايه هو اللي هيجيبه. وبرضه ساعات بيبرأ ناس اتظلموا، ناس كان ممكن يتشنقوا ظلم. تالت فايده للتحليل العلاج. الطب النهارده بقى ماشي بالجينات، يعني ممكن التحليل يقول الشخص ده عنده استعداد للسرطان، او فلان ده لو اخذ العلاج هيستجيب بسرعه. يعني مش بس نسب، ده بقى دليل للعلاج كمان. رابع حاجة في الميراث والخناقات العائلية. في ناس بتقعد سنين في المحاكم عشان يثبتوا ان الابن ده هو ابن المتوفي. التحليل هنا بيحسمها. ورقة صغيرة بتقفل باب خلاف ممكن يكسر عيلة كاملة. طب امتى التحليل ده ممكن يبوظ؟ ما هو زي ما هو دقيق ممكن يتلعب فيه ويبوظ. طب يبوظ امتى؟ لو العينة اتلوثت ودخل فيها لعاب حد تاني، أول معمل لخبط العينات، أول عينة جت من جثة قديمة اتحللت. والحاجات دي احتمالاتها نادرة قوي، لكن اللي مش نادر إن تحليل يتلعب فيه بالعمد. اتلعب عمد بقى يا في العينة يا في النتيجة. وللأسف ضعاف النفوس موجودين، ضعاف النفوس اللي فاكرين ان الفهلوة شطارة وان السرقة مكسب. هي فعلا جايز تكون مكسب في الدنيا، لكن اكيد بعدل ربنا هي جحيم في الاخر. دمتم سالمين.